باش تدخل l'académie تاع شرشال لازمك licence ولا الماستر. اذا التكوين تاع الجيش اليوم تكوين عصري، ما هوش تكوين تاع الجيش هذه 30 سنة ولا هذا. الجيش دخل في العصرنه ودخل في professionnalisme، مهنيه، ونزيدوا نقويو الجيش لان احنا مستهدفين، مستهدفين، ولازم كل جزائري يفهمها. واحد ينبش فينا منا والاخر ينبش فينا منا والاخر ينبش منا. لازم نكونوا اقوياء بشعبنا d'abord، بجيشنا من بعد، اننا ندافع على حرمه بلادنا وندافع على كلمتنا.